الموحدون الأفاضل. يقول جل من قائل في كتابه العزيز الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. أيها الإخوة الكرام، أيها الأحباب، أيها الجمع، أيها الشباب، أيها السادة يا كرام، يقول النبي صلى الله عليه وسلم حين سأله أحد الصحابة: من أحق الناس بصحبتي يا رسول الله؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أبوك. أيها الإخوة، وعلى غير عادتي لن أطيل اليوم في خطبة اليوم، لأنني أقف مقابل نعش إنسانة عظيمة وكأنها ترمقني بعينيها. زائرة إلى هذا المسجد جاءت تدخل إلى هذا المكان، ولكنها في جيرة المولى أمي رحمها الله عز وجل، والذي أسأل الله أن يجعلها في أعلى عليين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أيتها الغالية، أيتها الأم، يا من ربيتيني صغيرا، يا من فضلك علي عميم، يا من لم أعرف طريق الدين إلا على يديك، يا من لم أعرف طريق الحلال إلا بين يديك. أشهد لك عند الله يا سيدتي، يا سيدتي الجليلة، يا من تقفين أمامي في هذا المسجد وأنت مسجاة في نعشك، أقول لك: أسأل الله أن يكون لقاؤنا قريبا، أسأل الله أن يلحقنا بك وبالصالحين. سلام عليك يا أمي، سلام عليك، سلام عليك، سلام عليك، سلام عليك من عباد الله الصالحين، سلام عليك من ملائكة الله، سلام عليك من رب الرحيم. أسأل الله العلي القدير أن يتغمدك بفسيح الجنات وواسع الرحمات يا أم الغالية. أسأل الله العلي القدير، وهذه اللحظة الأخيرة التي تدخلين إلى هذا المسجد، وأسأل الله أن يرزقك أن تكوني قد تسمعين كل الكلام لتشهدي لابنك ولأولادك بالخيرية إن شاء الله. اللهم هبها ثواب ما أنا فيه يا رب، هبها ثواب اجتماع إخواني الكرام هنا في هذا المسجد، هبها ثواب كل من دعا لها يا رب. أيها الإخوة، أيها الشباب، يا معاشر الشباب، يا شبابنا، وأنا منذ فترة أتكلم مع الشباب، أوصيكم قبل أن أبارح هذا المحراب وهذا المنبر، قبل أن أفارقه، يا شباب، يا من تسمعونني، بالله عليكم من كانت عنده يدير باله عليها. كل واحد عنده يدير باله عليها.
يدير باله على أمه، يغسل رجليها، يجلس عند قدميها، يتعفر عند تراب رجليها، الجنة تحت أقدامها. يا شباب، أمك دير بالك على أمك يا حبيبي، دير بالك عليها، حطها في عينيك. الأم لا تعوض. لن يكون لك أم في هذه الدنيا إلا مرة واحدة. الأم لن تتكرر، كل يتكرر وكل يعوض إلا الأم لن تتكرر. يا أيها الشاب يا اللي زعلان من أمك، ارجع راضيها، ارجع بالله عليك، ارجع راضيها، ارجع حب راسها، ارجع قبل رجليها، ارجع اطلب رضاها. يا إخوة، إن أعظم المواقف التي تظهر عظمة الأم حين تفقدها. الأم أيها الإخوة نعمة من الرحمن، نعمة من المولى. والله ليس هناك نعمة ينعم بها العبد في هذه الدنيا أعظم من نعمة الأم. فيا إخواننا الكرام، يا شبابنا الأفاضل، أستحلفكم بالله عز وجل لا ترفع صوتك فوق صوت أمك، ولا تتطلع عليها، ولا تحدك بنظرك، ولا تجحر فيها. إياك تنام شبعان وهي جوعانة، إياك تنام وانت مرتاح وهي زعلانة، إياك تنام هاني وهي تعبانة. يا حبيبي، انت ما جيت للدنيا عبث، هي كانت بفضل الله سبب في وجودك. والله لو قطعت لحمك إربا قطعة ما وفيت حق طلقة لقتك بها عند الولادة. يا أحبابنا الكرام، يا شبابنا الطيبين، يا شبابنا الكرام، يا كل الناس، يا كل الدنيا، اسمعوا هذا الكلام. بالله عليكم، بالله عليكم، بالله عليكم، أمهاتكم آباؤكم انتبهوا لهم، كونوا معهم، اسعدوا بقربهم. فوالله ليس هناك ضيف سريع الرحيل أكثر من الأب والأم. والله إنهم ضيوف سريعو الرحيل والترحال. ضيف سريع بيجي كأنه ما كان. رحمك الله يا أمي، رحمك الله. إن شاء الله نلتقي في الملأ الأعلى، إن شاء الله في أعلى عليين، في جنات ونهر. أشهد بالله أنك كنت من الصالحات، أشهد أنك كنت من أهل الذكر، أشهد أنك كنت من أهل الصبر، أشهد أنك كنت من أهل التسليم لأمر الله، واجهت الموت وأنت مسلم أمرك لله. ويا الله ما أحلى موتها كان أيها الإخوة، كان سريع والله وسهل، والله كان سريع وسهل، وكأن الملائكة تتلطف بها. رحمك الله ورحم الله كل أمهاتنا الكرام الكريمات اللواتي في دار الحق. رحم الله أم كل من هو موجود في هذا المسجد وهي في دار الحق. رحم الله أم كل من يسمعنا الآن، رحمهن الله ورحم آباءنا تاج رؤوسنا الكرام. أيها الإخوة الأفاضل، وأسأل الله العلي القدير رب العرش العظيم أن يلهمني الصبر، وأن يلهم كل صاحب مصاب الصبر، لأن مصاب الأم جلل أيها الإخوة. ليس هناك مصاب يصابه العبد أكثر من فقدان الأم أو الأب. أسأل الله أن يفرغ علي وعلى إخوتي وعلى أهلي وعلى أحبابي صبرا. اللهم أفرغ علينا من لدنك صبرا، وأفرغ على كل أصحاب مصاب صبرا. اللهم آمين، اللهم آمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. استغفر الله.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على النبي المعتبر. عباد الله، اعلموا أن الله صلى على نبيه قديما ولم يزل قائلا عليما، تنبيها لكم وتعليما وتشريفا لقدر نبيه وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا ربنا العظيم، لا تدع لنا في هذا اليوم الفضيل ذنبا إلا غفرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مكروبا إلا كربه فرجته. اللهم ارحم أمي وأمهات المسلمين، اللهم ارحم أمي وأمهات المسلمين، اللهم ارحم أمي وأمهات المسلمين، اللهم ارحم أبي وآباء المسلمين، اللهم ارحم أبي وآباء المسلمين، اللهم ارحم أبي وآباء المسلمين. اللهم اجعل أمي وأمهاتنا وأبي وآبائنا في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. اللهم وسع مدخلهم، اللهم أنر عليهم قبورهم، اللهم اجعلهم عندك في أعلى عليين، اللهم اجعلهم في صحبة الصالحين، اللهم اجعلهم في صحبة الأنبياء الكرام. اللهم أسبل وأسبغ عليهم رضا من عندك يا أكرم الأكرمين. اللهم آمين، اللهم آمين. وأنت يا مقيم الصلاة أقم الصلاة.